السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد. سعيد جدا أنني معكم في هذا نوفيل فيديو اللي إن شاء الله غادي نشوف فيها الشابتر الثاني بكل ما يخص لا فيسكاليتي. المرة غنشوفوا لامبو سيغ لي سوسيتي. الوغ غنشوف ان شاء الله الشابتر الاول اللي هو لو شون دابليكاسيون دو ليس. كنا ديجا شفنا في لي فيديو من قبل تقريبا شي 8 لي فيديو اللي شرحنا فيهم التفيه باغ ديتاي دو ا زد، اللي شرحناهم بالدارجه ودرنا فيهم حتى لا كوريكسيون ديكزامان. الا كنتو باقي ما شفتوهمش غادي تطلع لكم لا نوتيفيكاسيون الفوق، غادي تدخلوا بالبلاي ليست وغتلقاو كلشي مرتب كاع لي فيديو باغ ديتاي، تقدروا تفرجوا فيهم باش تفهموا مزيان لامبو لا تيفيا اللي اكيد غادي تعاونكم باش تفهموا لامبو سيغ سوسيتي. الوغ ان شاء الله في هاد لا فيديو هادي غنشوفوا البارتي الاولى اللي هو لو شون دابليكاسيون تاع لياس، اشنا هما الشركات اللي كتطبق عليهم لياس وشنو هما اللي معفيين من لامبو سيغ لو سوسيتي. الوغ كيف ما ديما كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. اولا قبل ما نبداو نعرفوا شنو هو لياس خاصنا نعرفوا اش من كاتيجوري كاين فيها لياس، واش واحد لامبو ديريكت ولا انديريكت. ندير واحد المراجعه خفيفه اشنو هو واحد لامبو ديريكت. لامبو ديريكت اللي هو واحد لامبو كي سيبورتي بار لو كونتريبيابل. اشنو هو الكونتريبيابل؟ هو هذاك لا بيرسون سوا بيرسون فيزيك ولا مورال اللي كي سيبورتي، يعني اللي كيخلص هذيك الضريبه. Il constitue donc un prélèvement ressenti par celui qui le supporte. يعني بكل بساطة هذاك الشخص اللي كيتحمل هذيك لامبو هو اللي كيخلصها ليطا. باغ اكزومبل باغ اكزومبل عندنا لياس لامبو سيغ سوسيتي هو واحد لامبو ديريكت. علاش؟ حيت الشركه هي اللي كتكالكولي شحال تاع لامبو خاصها تخلص وهي اللي كتفيرسيهم ليطا، يعني ما كاينش بيناتهم واحد الانترميديير ما بين الشركه والدوله. الوغ هذا كيتسمى واحد لامبو اللي هو ديريكت، نيشان ما بين الكونتريبيابل وليطا. كاين لياس ليير لا تاكس بروفيسيونيل وحتى لا تاكس دابيتاسيون ولا تاكس دي سيرفيس كومونو، هادو كامل سون دي زامبو ديريكت. نشوفوا لامبو انديريكت اشنو هو، اللي هو واحد لامبو qui frappe l'emploi des revenus ou du capital généralement assis sur dépenses. En effet, هاد les impôts et taxes indirects sont payés par un redevable qui les récupère en aval sur ses clients. L'impôt indirect اللي هو كيتحملو واحد لا بيرسون contribuable ولكن اللي كيخلصو هو الريدوفابل، كيكون واحد الانترميديير ما بين اللي كيسيبورتي التيفيا باغ اكزومبل واللي كيخلصها. عندنا باغ اكزومبل التيفيا لا droit d'enregistrement وحتى لا تاكس انتيريور دو كونسوماسيون والديوانه. يعني باغ اكزومبل حنا فاش كنخلصوا التيفيا هذاك لو مونطو تاع التيفيا ماشي حنا اللي كنفيرسيوه لليطا، وانما هذيك لونتربريز باغ اكزومبل واحد الكافي هي اللي كتجمع التيفيا تاع كاع لي كليون واللي كتفيرسيها لليطا. دونك هنا كاين الكونتريبيابل اللي هو لي كونسوماتور فينا اللي هو حنا، والغودوفابل الساعه اللي هو لونتربريز كيكون واحد هي الانترميديير ما بين الدوله و لي كونسوماتور. الو دونك حنا دابا بينا نقراو لياس. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا ان لياس واحد لامبو اللي هو ديريكت. دونك نشوفوا اشنا هو لا ديفينيسيون اللي كتعطى لامبو سيغ السوسيتي. واحد الملاحظه بسيطه بانه كاع جميع لي ديفينيسيون اللي غادي نشوفوا دابا هما مخودين من الكور جينيرال دي زامبو، يعني حتى شي حاجه ما جايبها من لي زوفراج، وانما لا سورس تاع لي زامبو كامله في المغرب اللي هو لا كور جينيرال لي زامبو. ضروري خاصكم تضربوا عليه طليله باش تفهموا لا لوجيك وكيفاش ملي كيجيو لي سورس تاع هاد لي زامبو. الو لا ديفينيسيون اللي مذكوره في l'article 1 من الكور جينيرال لي زامبو اللي عرفوا l'impôt des sociétés, c'est un impôt sur les sociétés, s'applique sur l'ensemble des produits et bénéfices et revenus prévus dans l'article 4 et 8. يعني الناس اللي مطبق عليهم مذكورة في l'article 4 et 8 احنا غادي نشوفهم par détail. Réalisé par les personnes soit personnes réalisé par des personnes morales visées dans l'article 2. En général, l'impôt sur la société هو واحد الضريبة اللي كتطبق على جميع الأرباح ولي revenus ولي bénéfices تاع لي بيرسون مورال. دونك الارباح اون جينيرال كاين الارباح تاع ان سالاري باغ اكزومبل كيربح حتى هو الفلوس، لي زونتربريز كاين كذلك حتى لي بينيفيس اغريكول، لي بينيفيس بالنسبه اللي كيبيعوا كيشري في لي زاكسيون. دونك هادو كامل دي بينيفيس، ولكن اللي كيخصنا حنا اللي غادي نهتموا به اكثر في هذا الشابيتر هذا اللي هو لامبو سور لي سوسيتي، يعني تاع لي زونتربريز. لو شون دابليكاسيون دي لياس، على من كتطبق هاد لياس؟ شكون اللي كيخلص لامبو سور لو سوسيتي؟ اولا لي سوسيتي كيلكو سوا لور فورم او لو اوبجي، يعني كاع لي سوسيتي كيخلصوا لامبو سور لو سوسيتي على اكسبسيون تاع كيلكو سوسيتي احنا غنشوفوهم باغ ديتاي.
كذلك لي زيتابليسمون بوبليك، هادوك الشركات اللي كيكونوا تابعين للإيطا، دونك هادو حتى هما كيخلصوا لياس. احنا غنشوفهم باغ ديتاي ابري. لي زاسوسياسيون اي لي زورغانيزم حتى هما كيخلصوا لياس، بحالاش احنا غنشوفوا ابري. لي فون حتى هما كيخلصوا لامبو سور سوسيتي. دونك اون جينيرال هاد تقريبا كاع لي سوسيتي كاع لي زيتابليسمون لي فون لي زاسوسياسيون كيخلصوا لياس، ولي زيكسيبسيون حنا غادي نشوفوهم في الاخر. راه دابا نشوفوا كل وحده بوحدها اشنو كنعنيو بها. نبداو بلي سوسيتي. لامبو سور لو ريزولتا كيطبق على من؟ او سوسيتي كيل كو سوا لو فورم اي لو اوبجي. شكون هما هاد لي سوسيتي اللي كيخلصوا لياس؟ لي سوسيتي انونيم، لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، و لي سوسيتي دو كومونديتي با اكسيون. هاد الشركات هادو كاملين مجبرين انهم يخلصوا لياس في الاخر تاع العام. دونك الا لاحظتوا مزيان غادي يبان لكم انه هادي كاملين بثلاثه سو سون دي سوسيتي دو كابيتو. الوغ لي سوسيتي دو كابيتو كيل كو سوا لو فورم كيخلصوا لياس. نشوفوا دابا بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون. لي سوسيتي دو بيرسون خاص تكون واحد الشرط ضروري خاصو يطبق باش انهم يكونوا امبوزابل الياس. اشنو هو الشرط؟ Donc, entre également de manière obligatoire dans le champ d'application de l'impôt certaines sociétés de personnes. Donc, les sociétés de personnes خاصهم واحد الشرط خاصو يتحقق. اشنو هو؟ lorsque un ou plusieurs de leurs associés sont des personnes morales. يعني إلا كنتي نتا واحد لا société de personnes par exemple les sociétés non collectives. واحد شركه تاع سوسيتي او نون كوليكتيف ولا سوسيتي اون كومونديت سامبل. هاد لي سوسيتي قبل ما نشوفوا واش امبوزابل الياس ولا خاص يتحقق فيهم واحد الشرط. اشنا هو؟ خاص يكونوا واحد على الاقل ولا بزاف من لي زاسوسيتي ولا يعني الشركاء اللي كرييو هذيك لا سوسيتي خاص يكون واحد بيرسون مورال. واشنا هي بيرسون مورال؟ يعني تكون واحد لا سوسيتي داخل الشركه باغ اكزومبل مع هذيك لا سوسيتي ان كوليكتيف. يعني الشرط الوحيد اللي خاص يكون باش تكون امبوزابل الياس خاص يكونوا من بين الشركاء ديالها واحد لا بيرسون مورال. باغ اكزومبل انا واحد الشركه اللي هي مورال وبغيت ندخل مع واحد الشركاء اخرين فواحد لا سوسيتي او نون كوليكتيف. دونك ان فوا انا كندخل كا اون سوسيتي مورال يعني بالسميه تاعي ماشي كو ان بيرسون فيزيك ماشي بالسميه ديالي وانما بالسميه تاع الشركه كنكون امبوزابل الياس. دونك الا كان واحد باغمي هادوك لي زاسوسيي كاملين اون بيرسون مورال راه كتكون امبوزابل الياس. ولكن امتى كتكون اكسكلي؟ فاش كتكون اكسكلي من الياس لوسكو نو كومبرون كو دو بيرسون فيزيك. الا كانوا كاع الناس تاع هذيك لا سوسيتي اون كوموند سامبل ولا سوسيتي ان كوليكتيف يعني دي سوسيتي دو بيرسون، الا كان كامل كاع لي اسوسيي ديالها دي بيرسون فيزيك يعني اشخاص ذاتيين يعني داخلين بالسميه ديالهم هذا كله بسميتو بالسميه ديالو، هنا هاد الحاله هادو كيكونوا اكسكلو. الو ان جينيرال les sociétés de capitaux sont obligatoirement imposables à l'IS. ولكن les sociétés de personnes كنشوفوا الكونديسيون خاصها تحقق. الا كانوا كاع لي اسوسيي ديالها سو سون دي بيرسون فيزيك راه كتكون اكسكلو ما كتطبقش عليها لياس، حيت هنا كتطبق هذوك لي اسوسيي ديالها كيكونوا امبوزابل الياس ماشي لياس. والا كانت هذيك لا سوسيتي باغمي وعلى الاقل واحد الا كان هذاك لا سوسيتي دو بيرسون على الاقل واحد لا سوسيتي ديالها منهم واحد لا بيرسون اللي هو مورال يعني داخل باسم الشركه، هنا كيكون امبوزابل الياس. دونك هذه هي اول حاجه خاصنا نعرفوها. كذلك لي سوسيتي سيفيل كتطبق عليهم لامبو سور السوسيتي. هادو واحد لي سوسيتي اللي هما نون كوميرسيال يعني لوبجيكتيف ديالهم ماشي لوكراتيف، ولكن فاش كيديروا واحد لوبيراسيون ولا واحد لاكتيفيتي اللي هي كيدخلوا من الفلوس هنا كيوليو دي سوسيتي سيفيل. باغ اكزومبل هادوك كيكونوا بزاف الناس كيتجمعوا باش كيبنيو باغ اكزومبل دي زابارتمون اللي هما يعني هادي دي سوسيتي اللي هو لوبجيكتيف ديالها ماشي لوكراتيف ماشي كيبني باش يبيع، وانما فقط حنا كنجمعوا كاملين باش كتكون عندنا واحد الكابيتال كبيره باش حنا كنبنيو باغ اكزومبل واحد ديموبل ولا كيتسمى الوداديات. دونك هذا واحد لوبجيكتيف ديالو نون كوميرسيال يعني ماشي بينا نحققوا الارباح، ولكن باغ اكزومبل الا فواحد لا ديوري شي واحد ولا ليموبل كامل بغى يتباع دونك هنا راه كاين الربح، فبالتالي هنا كيوليو امبوزابل الياس. دونك حتى لي سوسيتي سيفيل الا كانت الكونديسيون انه حققوا شي ربح راه كيوليو امبوزابل الياس. كذلك لي زيتابليسمون بوبليك اللي قلنا قبيله
اشنو هما هاد لي زيتابليسمون بوبليك اللي كيحققوا واحد الكاركتير لوكراتيف، يعني الهدف هو الربح؟ لي زيتابليسمون بوبليك اون جينيرال سو سون دي بيرسون مورال اللي كيكون عندهم واحد البينيفيس اللي هو مرتبط اوتونوم، يعني مستقل على اوتونومي ادمينستراتيف، يعني كتكون عندهم الاداره والتسيير ديالهم مستقل على الدوله. دونك هاد لي سوسيتي لي زيتابليسمون بوبليك كاينين بزاف الانواع. دونك كاين اللي عندها كاركتير اندستريال كوميرسيال ارتيزانال او بيان اغريكول، دونك هذه هي لاكتيفيتي ديالهم. هاد الناس هادو اون فوا كيديروا واحد لوبيراسيون اللي هي مربحه، كيحققوا واحد الارباح من مورا واحد السيرفيس كيلكو سوا، في هاد الحاله هادو كيكونوا امبوزابل الياس. دونك اون جينيرال لا لوجيك تاع الياس كنشوفك واش كتحقق واحد الربح راه كتخلص، ما كتحققش واحد الربح راك ما كتخلص. دونك الا بدنا ناخذوا ليكزامبل تاع لي ستابليسمون بوبليك تاع ليطا اللي هما كاين كتير. كاين المكتب الوطني للماء الصالح للشرب تاع الماء والضوء، كاين الخطوط الملكيه المغربيه لو سي بي. دونك هادو كاملين سوسون دي زيتابليسمون اللي هما تابعين لليطا، ولكن راه بيان سور كيحققوا واحد البوت ليكراتيف، راهم كيربحوا. باغ اكزومبل لا رودوفونس دو اي دي الكتريسيتي، الماء والضوء ما كيتعطاش فابور، دونك كتخلص عليه، وبالتالي اكيد خاص راه هذيك هذاك ليطابليسمون راه كيربح الفلوس، وبالتالي اجباري عليه انه يخلص لياس. كذلك كاينين دي زيتابليسمون بوبليك ا كاركتير ادمينستراتيف، يعني المؤسسات تاع الدوله. اشنو هما هاد المؤسسات اللي هما كيكونوا غالبا كيعطيونا ليكزيكسيون دان سيرفيس، كيعطيونا واحد لو سيرفيس. ولكن كذلك اون جينيرال الكونديسيون اللي كنشوفوا ديما كنشوفوا لاكتيفيتي كدايره. هاد ليطابليسمون في الاصل ديالها نو سون با امبوزابل ا لامبو سور لو ريزولطا. علاش؟ حيتاش اصلا لوبجيكتيف علاش مديورين غالبا تيكونوا غراتوي. ولكن il arrive cependant في بعض الاحيان هاد لي زيتابليسمون كيرياليزيو دي اوبيراسيون ا كاركتير لوكراتيف، كيربحوا من كيلكوز اكتيفيتي. وهنا دونك اون فوا كيتحقق الربح ضروري خاصك تولي انك كتخلص لياس. باغ اكزومبل هاد لي طابليسمون بوبليك ا كاركتير ادمينستراتيف عندنا لي زونيفرسيتي. باغ اكزومبل كيلكو زونيفرسيتي في المغرب في الاصل حنا ما كنخلصوا والو، يعني عندنا التعليم فابور، فبالتالي هاد لي زونيفرسيتي ما كيخلصوش لياس. ولكن في الحال باغ اكزومبل الا كانت واحد الفورماسيون اللي هي بريفي، كان واحد لو ماستر اللي هو بريفي باغ اكزومبل، هنا راه بيان سور هذيك اليونيفرسيتي كتحقق ارباح، وبالتالي لا لوجيك اللي قلنا تاع لياس ديما كتحقق ارباح. ايطابليسمون كتحقق واحد الربح، فبالتالي اوبليجي عليها انها تخلص لياس. دونك هاد ليكزامبل هذا كيشمل كاع لي زيكزامبل الاخرين، لي زونيفرسيتي، لي بيبليوتيك ناسيونال دو رويوم، يعني هما في الاصل راهم غراتوي، ولكن الا كانت شي بلاصه اللي بريفي راه كتخلص عليها لياس. دونك لي سونتر اي لي زوبيتو، دونك بالنسبه للسبيطارات في الاصل هما واحد السيرفيس اللي هو غراتوي، ولكن فاش كدير باغ اكزومبل كتزيد واحد لوبيراسيون اللي هي بالفلوس، ولا كتكون شي حاجه ا كاركتير لوكراتيف، هنا راه كيولي خاص اجباري على هذاك لوبيطال انه يخلص لياس. باغ اكزومبل هذوك المصحات اللي هما بريفي راه الهدف الاسمى ديالهم هو الربح، وبالتالي كيخلصوا هذاك لامبو سور لو سوسيتي. دونك لي زيتابليسمون بوبليك ا كاركتير ادمينستراتيف الا كانوا كيحققوا واحد الربح راه كيوليو اوبليجي انهم يخلصوا لياس. نشوفوا عاوتاني لي زوطخ بيرسون مورال ابي لوكراتيف. باغ اكزومبل لي كوبيراتيف تعاونيات هما واحد المؤسسات اللي ديزيطابليسمون اللي هما الهدف ديالهم منهم هو انهم يربحوا، دونك هدف ربحي، وبالتالي اجباري انه هذيك لي سوسي هذيك لا كوبيراتيف انها كتخلص لامبو سور لو سوسيتي على حساب الارباح ديالها. كذلك نشوفوا البارتي الاخرى اللي هما لي اسوسياسيون اي اورغانيزم ليغالمون اسيميلي. دونك هاد لي اسوسياسيون لي اورغانيزم ليغالمون اسيميلي كيتسموا دي غروبمون دو بيرسون اللي كيزاولوا واحد لاكتيفيتي بيورمون سوسيال ايدوكاتيف سبورتيف او هيومان. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالهم. ولكن en matière fiscale هاد l'association elle est possible à l'IS dans les conditions de droit comme lorsqu'elle effectue des opérations à caractère lucratif. En général هذا هو la logique تاع l'IS quel que soit هاد l'organisme ولا هاد l'association ولا هاد la société. كنشوفوا كتحقق واحد الهدف ربحي كتخلص l'IS، ما كتحققش واحد الهدف ربحي ماشي لوبجيكتيف ديالك هو انك تربح، فبالتالي ما كتخلصش l'IS. par exemple
كاينين لي اكسبلوطاسيون دي زيموبل ا يوزاج لوكاتيف، يعني انت كتبني لي زيموبل باش على وديتي انك باش تكريهم، فبالتالي اللي راه يعني داخل في الربح، راك كتربح. فبالتالي هنا الناس اللي كيبنيو لي زيموبل باش يكريوهم راهم كيخلصوا ليات. لي ماغازان، لي كافي، لي ريستورون، لي بار، لي بنك اوكتروا دو كريدي، هادو كاملين سوسون دي اسوسياسيون او بيان دي زورغانيزم اللي الهدف الاسمى ديالهم علاش مديورين من الاول باش يربحوا. فبالتالي دونك كيف ما فوا كنقولوا كاين الربح، فبالتالي كاين الخلاص تاع لامبو سور لو سوسيتي باستثناء. دونك قلنا لي زورغانيزم لي اسوسياسيون اورغانيزم اسيميلي الاغلبيه ديالهم باغ اكزومبل لي كافي اي لي بار كيخلصوا لامبو سور سوسيتي، ولكن كاين دي اسوسياسيون اي دي زورغانيزم ما كيخلصوش لامبو سور سوسيتي، سو سون اكزونيري. دونك بحالاش هاد لي اسوسياسيون اللي هما اكزونيري، اللي هما اولا تيكونوا دي اسوسياسيون اللي هما ابوت شاريطابل، يعني اللي كتشي حاجه خيريه ولا سيونتيفيك ولا كولتوريل، يعني بعيدا عن كل ما هو ربحي. باغ اكزومبل كاينين لي لين ناسيونال دو لوت كونتر لي مالادي كارديو فاسكولير، لهادوك المؤسسات ولا المؤسسات اللي كتكون الهدف ديالهم يعني محاربه بعض الامراض القلب والشرايين. باغ اكزومبل مؤسسه الحسن دو لمحاربه السرطان، باقي المؤسسات الاخرين تاع لاله سلمى لعلاج السرطان، للنهوض بالاعمال الاجتماعيه. دونك هادو كاملين دي فونداسيون اللي كاينين، ولكن اشنا هو لوبجيكتيف ديالهم؟ واحد لوبجيكتيف اللي هو يا اما خيري سوسيال ولا سبورتيف ادوكاتيف، دونك ولا لونسينيومون ولا تاع لا سونتي، يعني ما كاينش الربح في هاد المؤسسات. فبالتالي لا لوجيك اللي قلنا تاع الياس، دونك هنا واحد الهدف ماشي ربحي، فبالتالي ماشي اجباري على هاد المؤسسات هادو انهم يخلصوا لامبو سور لو سوسيتي. الو لي اسوسياسيون لي زورغانيزم اللي كيكون الهدف ديالهم ماشي ربحي كيكونوا معفيين من لامبو سور لو سوسيتي. علاش؟ حيت اصلا ما عندهمش هذوك الارباح اللي عليهم غادي نبازيو باش نحسبوا لامبو سور لو سوسيتي. دونك هذه هي لا لوجيك تاع لياس. كذلك لامبو سور لو سوسيتي كيطبق على لي فون سبيسيو. اشنو هما لي فون سبيسيو؟ سو سون دي فون اللي هما في الاصل كريي دون لو كادر ميكانيزم دو سوتيان او بوليتيك غوفرنمونتال تيل كو لا غارونتي. دونك هما واحد لي فون، يعني واحد لونسومبل كنجمعوا فيه الفلوس باغ اكزومبل، اللي الهدف ديالو هو انه لا غارونتي. كان لا غارونتي تاع بزاف د الحوايج، كاين فيه بزاف لي دومين. باغ اكزومبل لي زيكسبورطاسيون، باغ اكزومبل كانت واحد لونتربريز اللي كتامبورطي باش خاصها تعطي دي غارونتي، خاص شي واحد يضمنها باش في الحاله تاع الضايع تاع هذوك لي بيان اللي غادي نامبورطاو باغ اكزومبل في البحر. دونك هاد لي فون سبيسيو اللي هما كيتكرياو. كذلك كاين حتى لي غارونتي بالنسبه لي جون بروموتور اللي كيبغيو كرييو دي زونتربريز، ولكن هنا خاص واحد انه يضمنهم. هاد لي فون سبيسيو هما الضمان اللي كيضمن هذيك لا سوسيتي ولا هذاك الجون انتربرونور ولا جون بروموتور باش انه ابري ليتود تاع الدوسي وتاع البروجي كتكون هاد لي فون سبيسيو هو اللي كيضمنوا في الحاله ما الى خسر المشروع. دونك هو الضامن اللي كيعطي اللي كتكون بينه وبين لا بنك، يعني بحال كتقول لا بنك انا غادي نضمن هاد السيد غير يعطيه الفلوس، الا وقعت شي حاجه انا غادي نتكلف. دونك هاد لي فون سبيسيو كيخلصوا لياس. باغ اكزومبل كاينين بليزيور تيب. كاين الفون داسيرونس دي نوتير، يعني لي نوتير حتى هما كي خاص لي يضمنهم في الحاله الا ما طرحوا دي بروبليم دو ليتيج مع لي كليون ديالهم. دونك اللي كيضمنهم هو هذا لو فون داسيرونس تاع لي نوتير. كذلك لو فون بوبليك دو ريزيرف، هذا كل ما يخص لي زيكسبورطاسيون، يعني هذوك لي زونتربريز اللي كيديروا اللي كيكونوا كبار وكيديروا ليكسبورطاسيون ولا حتى لامبورطاسيون. دونك خاص اللي يضمنهم ولا اللي يعطيهم الفلوس انهم باش يشريو هذوك لي بيان ديالهم. لي فون بوبليك دو ريزيرف هي مثال اللي كيضمن هذوك لي زيكسبورطاسيون. وكذلك حتى لي فون دو غارونتي اوكسيجين بالنسبه لي اوكتروا دي كريدي اللي كتعطى لا بنك. يعني باغ اكزومبل المثال اللي عطينا قبيله، واحد جون انتربرونور بيدير واحد البروجي خاصو انه يشد الفلوس من عند لا بنك، واللي كيضمنوا في هذه الحاله اللي هما لي فون دو غارونتي تاع اوكسيجين. الو هادو سو سون كاملين دي فون اللي هما اكيد لو بوت ديالهم ماشي هيومان ولا سوسيال، اكيد لو بوت ديالهم راهم لوكراتيف، عندهم واحد الربح. فبالتالي
اشنو قلنا قبيله اون فوا كتكون الربح راه كتكون امبوزابل الياس، يعني حتى لي فون سبيسيو كيخلصوا لامبو سيغ لو سوسيتي. دابا هادو كامل اللي شفنا قبيله كطبق عليهم لامبو سيغ سوسيتي. دابا نشوفوا اشنو هما اللي اكسكلي ما كطبقش عليهم الياس. دونك اون جينيرال قلنا لي سوسيتي دو بيرسون اللي كنا ذكرنا في الاول، لي سوسيتي دو بيرسون اللي كيكون كاع لي اسوسيي ديالها دي بيرسون فيزيك، هنا راه كتولي اكزونيري، و الا كان فقط واحد بيرسون مورال راه كتولي امبوزابل. دونك الياس ما فيه منه الناس اللي لاسوسي ديالهم كاملون سوسيتي دو بيرسون، الناس كاملون لي اسوسي كاملين سوسيتي دو بيرسون، حيتاش هادو كيكونوا امبوزابل اليير ماشي الياس. كذلك لي غروبمون دانتيري ايكونوميك سون بوت لوكراتيف كما قلنا قبيله، اي حاجه ماشي الهدف ديالها ربحي، باغ اكزومبل واحد الكلوب سوسيال، واحد لاسوسياسيون ا بوت شاريطابل، هادو كاملين كيكونوا معفيين من الياس. كذلك لي سوسيتي ايموبيلي ترانسبارونت و سوسيتي ا اوبجي ايموبيلي، هاد لي سوسيتي سو سون باغ اكزومبل فاش كتكون واحد لا سوسيتي لوبجي ديالها ايموبيلي، باغ اكزومبل كتبني لي زيموبل باش انها سوا على وديت لا لوكاسيون ولا على وديت لا فونت، يعني سواء انك كتشري وكتبيعهم ولا كتكريهم. هاد لي سوسيتي ايموبيلي واللي كتكون عندها لا كاليتي تاع انها ترانسبارونت، هادو في هاد الحاله هادي لي زاسوسي ديالها كيكونوا امبوزابل اليير ماشي لياس. دونك هادشي علاش لي سوسيتي تاع ايموبيلي وبالضبط ترانسبارونت كتكون عندها هادوك لي زاسوسي ديالها كيخلصوا لياس، وبالتالي لا سوسيتي كتكون معفيه من لياس. ما يمكنش عاوتاني تخلص لياس ولي زاسوسي يخلصوا لياس. دونك هادو عندهم واحد الميكانيزم اللي هو مختلف، لي زاسوسي ديالهم كيخلصوا لياس، وبالتالي هادشي علاش كتكون معفيه من لياس. وبقات لنا اخر حاجه اللي هما لي سوسيتي دو في. هاد لي سوسيتي دو في ce sont des sociétés en activité qui a une volontairement a été constituée par une ou plusieurs personnes, mais qui n'a pas été correctement, c'est-à-dire qu'il y a plusieurs règles de formation. هذه واحد لا سوسيتي دو في اللي كتكريا ولكن ما كيكونش عندها دوك لي باز اللي خاصها تكون عند اي سوسيتي. باغ اكزومبل ما كتكونش عندها واحد لو ستاتيو، ما كتكونش عندها واحد ما كتبوبلياش لا كرياسيون ديالها في لانونس ليغال، ما كتكونش عندها واحد الكابيتال اللي هي لوجيك. دونك هادو كاملين لي سوسيتي دو في، يعني واحد لا سوسيتي اللي كيكونوا لي بابي ديالها ما كاملينش، هذاك الشيء علاش ما كنفرضوش عليها الياس. دونك يعني ما كتكونش واحد لا سوسيتي اللي عندها دوك الاسس ديالها لو ستاتيو لا كابيتال لا بوبليكاسيون في واحد لانونس اللي هو ليغال. دونك هادشي علاش ما عندناش الاسس باش نسميوها اصلا واحد لا سوسيتي، راه السميه باينه غير سوسيتي دو في، يعني غير تتكريا غير على وديت واحد لوبجيكتيف صافي ابري كتحيد. دونك هادي ما عندناش الاسس تاع اننا نسميوها سوسيتي باش نطبقوا على الياس، فبالتالي هذه كتكون اكزونيري. دونك اون جينيرال هادو هما لي سوسيتي اللي اكزونيري من الياس واللي غادي تستعملوا غالبا، يعني اللي كتحط في لي زيكزامان ولا لي كور فقط لي سوسيتي دو بيرسون اللي كيكونوا لي اسوسيي ديالها كاملين دي بيرسون مورال فيزيك باردون كيكونوا اكسكلي. دونك عقلوا مزيان غير على هذه الاولى، و اي سوسيتي اللي لوبجيكتيف ديالها ماشي لوكراتيف. الوغ بكل بساطه هذا هو كان البارتي الاولى تاع لامبو سور سوسيتي. نتمنى نكون انا وضحت لكم الفكره وتكونوا فهمتوا مزيان لامبو سور سوسيتي، حيت لا باز هي كلشي. دمتم في رعايه الله، شكرا على حسن الانتباه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.